عليكم، اهلا وسهلا بكم. اليوم نهار جديد، اليوم 14 رمضان، ياك 14؟ ما 14 رمضان. دائما باش كنبداو الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم خارجين بالجيليه ديالنا في اطار الجمعية ديالنا نوزعوا وجبات الافطار على الصائم كل نهار. اللهم يسر. معايا الاعضاء، عضوات اللي كيقوموا بالخير، ومازال الفريق كامل، وكذلك راه كاين معنا، كاين اللي تقالت له يحضر، كاين اللي ما تقالت له يحضر. كل شيء الله يتقبل من الجميع ومن المحسن. توريا، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. حنا فرحانين كيف ما العادة، كنفرقوا اللي كتب الله على عابر سبيل، وشكرا للمحسنين، والله يجازي كل واحد بالخير. امين. فاطمة الزهراء. شكرا لاي واحد كيساهم في هذا الخير، واجيو شاركوا معنا حتى نتوما وضافوا الحسنات ديالكم. وصراحة بدينا كنحسوا بالنقص دابا، رمضان قريب يسالي ان شاء الله، باقا غير 15 يوم. الله يقدرنا نديروا شي مبادرة على طيلة السنة ان شاء الله. امين امين. سميه، قربيني. السلام عليكم، رمضان مبارك سعيد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنشكر جميع المحسنين اللي شاركوا معنا في هذا الاجر هذا، الله يثبت لكم العمل ويجعله في ميزان الحسنات ويجعلها رحمه الوالدين. ومازال بغينا الصراحة ما كرهناش نبقاو نخرجوا 100 فطور في النهار، هاد 15 يوم اللي بقى في رمضان. لا امين امين، لا الله يرحم والديك. 15 100 فطور ان شاء الله في رمضان، علاش لا؟ اسلام، فين كاين اسلام؟ انت راك معنا اليوم، خصك ضروري تعطي الكلمة ديالك. عجبك الجو معنا اسلام؟ عاجبني. شنو بان لك في هادشي؟ شنو ما تقول؟ مزيان الخير؟ مزيان. مزيان. الله يرضي عليك. اليوم خرج معنا اسلام، بين اسلام بنشوفك. الهدف هو يتعلم حتى هو هاد الاعمال الخيرية ويشوف بعينيه باش يكبر ان شاء الله، يكون هو الرئيس ديال الجمعية الجاي ان شاء الله، ياك؟ اذا حنا راه دابا غاديين، خليكم معنا، راه كنفرقوا فطورات. الا بالكم دابا نتوما حلوا عينيكم، الا بالكم شي واحد علمي حنا غادي وجدوا راسكم، راه غادي يبان لكم الناس. هذوك الحراقه اللي غتلقاهم الحراقه كيخرجوا الرماي. فين كيخرجوا الرماي؟ اللي بديك دخلات la zone. سبق لك حرقتي شي مرة؟ ها؟ سبق لك حرقتي شي مرة؟ مصطفى، انا راه كاينه في الصوب ديال هاد هنايا. كنتو كتشوفوهم. دابا زيد القدام. يا خالد لا فاطمة الزهراء. شدوا، شوفي الجناب اسلام. اسلام شوف الجناب، الا بان شي واحد محتاج، شي واحد مسكين. ها هو هذا كيقلب في الطروت زبلاتي. شريف، اجي اجي. كنشوف شنو الحاجة اللي فيه ماشي هي هذيك. واش جاي داك الراجل؟ جاي. جاي مول الكاسكيطه. ياك كان بعقلو غير الناس خربق هذاك. هذا واحد السيد جاي مسكين، نعطيوه شنو عطي؟ عطي اسلام. هو اسلام. اسلام هكا اسلام. عطيتو عطيتو. عطيتيه. تقول بسم الله. قول بسم الله ولا هادو من الاجواء، كندورو كنشوفوا شي واحد مباشرة كنعطيه. يعطيك الصحة. امين. دعي معنا الشريف، دعي معنا. يرزقك شي حجة. امين امين امين. ياك الله يرزقنا شي حجه ان شاء الله، امين جميعا، كلنا ان شاء الله. احنا راه كترسل الحراقات البارح كاع ما بانوا. هذوك يمكن هذوك اللي كيعطيوهم شي حاجة. ماشي هذوك اللي قالوا لينا. لا هذوك اللي كانوا حدا la zone، حدا الا عطيتينا حدا ال piège. خليتي قرب عندك. اجي اجي صاحبي اجي. امين. جواد كتعجبوني، ما كتنساوش بعضياتكم. والله ما كاين. كاينين الدراري، كاينين الدراري. هاكا كتبدا تلق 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 تلق. هاكا خويا سير دابا. هما الدراري شوف دوك اللي تكلم عليه تكلم على يدي اليمين. واش هذوك انا مراكشين بزاف. حيت ما عندوش البحر. هنا غيكون حركة، دخلوا عندهم لداخل. ها بابا بابا من داك السنة كنتفاداو من هاد اللقطة هادي ديال ما دوناسيون. تاري. شحال من باقي تما بزاف ولا ما بقاش. علاش خليو الدريس بلاش؟ لا غير ولا هبط عطاهم بيديك ورجع تما راه دخلت صافي راه كتخلع فين كنت؟ غادي ندور. وانا بعدا واحد الدنيا خاوية. دابا مشينا واحد المنطقة وكان فيها الدراري حرقه كثارين، كنخافوا يتجمعوا حيت المنطقة اصلا شعبية، ملي غيشوفوهم يتجمعوا علينا كلشي غادي يجي. شحال مازال عندكم تما؟ سير ما غيرنا زعما شي حاجة. هادي بحال هنا. ماشي بحال. بحال. ما تعطيش بالك. يلا مستعدين؟ عرفتي شنو، بلا ما توقف الطوموبيل هبط عطيهم طن 4 ولا 5 في يدك ورجع بحالك الطوموبيل. ما درتش شوف. تاعي بلا ما توقف واقيلا. تاعي تارس. ما يبقاو كيتجاوبوا. الصدر يقسموها سير ما كيعرفوش الطوموبيل كانوا عارفوها. راه عارفه قالت association. دابا حنا كتعجبنا ديك اللقطة نشوفوا شي واحد ونعطيوه دايز مسكين بوحدو وكذا، هما راه واقفين تما، نعاودوا نفس القصة. شوفوا لي شي راجل كبير، شوفوا لنا، فهمتي؟